السلام عليكم متبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وحسن الاحوال. يعني ما شاء الله خصكم انتم كتشوفوني حيت من الدار باش تبان البول. كما كتشوفوا اخوتي، اليوم غندير السرديل، غنديرو في اللاطه. رشيت الملحة لتحت وغادي نديرو في اللاطه نتغداو به اخوتي. ندير غير شليضه، ندير شوية بطاطا معاه في الفران تقلى، صافي. هذه هي الغديوه ديالنا ديال اليوم. هانتوما غنستفو بحال هكا، ونزيد نرش عليه مليحة من الفوق. صافي، غنديرو صحي خوتي، ما نديرش الزيت. نحاول شوية بنادم يتفادى في المقليات شوية مع الصيف، بنادم كياكل المقليات بزاف، ولكن مرة مرة بنادم يدير شي حاجة صحية. صافي خوتي، هانتوما غنستفو، نخلي واحد شوية للوالد ما كياكلش الملحة، غنشويهم ليه بلا ملح، نديرهم ليه بوحدو في الطبيعي هذا، نديرهم ليه بوحدو. صافي، غنرش عليهم الملحة، هو كيبغي الملحة. كما كتشوفوا انا ستفتو كامل، ستفتو ورشيت عليه الملحة، وغندير شوية ديال الزيت، غير شوية اخوتي ماشي بزاف. هانتو هاد شوية اللي باقي ليا هنا غادي نديرو. صافي، غندخلو للفران. خوتي انا درت الكمون ودرت شوية البزار، وغندير شوية ديال الملحة، غير شوية، غندير شوية ديال الزيت، شوية شوية. صافي، غنشرمل ندخل هاد الملحة وهاد الكمون والبزار بطاطا باش تجي بطاطا تجي بنينه. خوتي كما كتشوفوا غادي نبرد هاد الدلاعه هادي. بسم الله، شوفوها كيفاش دايرة، تبارك الله تبارك الله. شوفوا اخوتي كي دايرة، شوفوا. نقول لينا نقول حلوة. كنت كندير في الشرموله، اجي وريهم الحوت. وهنا اخوتي كما كتشوفوا هذه هي الغديوه ديالنا بعد ما درت معكم السرديل في اللاطه. كما كتشوفوا درتو في الفران جا مشوي زوين، رافقت معاه شليضه بالبصله ومطيشه كترافق مع السرديل، ودرت شوية بطاطا حتى هي في الفران، ما قليتهاش في الزيت، درتها غير في الفران شركتها معكم. وهنا خبيز اخوتي وشوية الدلاع، والله ديما نعمه اخوتي ويحفظها من الزوال. هذه هي الغديوه ديالنا الصيفية اخوتي. وهنا كما كتشوفوا بعد ما تغدينا شاركت معكم كاسكروط ديالي ديال العشية. درت هنايا شوية البطبوط، جبنا شوية الحلوى غير من الزنقة اخوتي شريناها، ساعة خسرت ليا بكرطونه، خسرتها اسراء. ايوا صافي اخوتي، ولا داكشي اللي قسم الله هانتوما كتشوفوا فيه فوق الطابله. وكنتمنى الفيديو يعجبكم وينال اعجابكم. ما تنساوش اختكم اللي like وال partage، والله يسهل عليكم اخوتي ويسر امركم. كنتمنىكم تقبلوا عليا، تقبلوا على الفيديوهات اللي كنلوح، وتفاعلوا معايا، تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. وهذا ما كان اخوتي. وهاد القناة اخوتي انا راه غير ولفت كنلوح فيها وصافي اخوتي، مرة كنلوح مرة ما كنلوحش، راكم وليتو كتشوفوني. وهذا ما كان، كنتمنى الفيديو يعجبكم، وشهيه طيبة لينا وليكم، والله يديما نعمه وتحفظها من الزوال اخوتي. واللي وصل هنا ما ينسانيش من like و commentaire زوين، فضلا ليس امرا. شكرا لكم.